اهلا بيكم معانا في الفيديو الثالث من سلسله الايبولا اللي هنحاول نكلمكم فيه عن طرق السيطره على الوباء وايه الحاجات المفروض نعملها علشان نتفادى انتقاله الى الشرق الاوسط، والمفروض نعمل ايه لو لا قدر الله انتقل الى دول الشرق الاوسط. تعالوا الاول نبدا بالجود نيوز. من حسن حظنا انه فيروس الايبولا لا ينتقل عن طريق الهواء، يعني لابد من حدوث احتكاك مباشر مع السوائل التي تخرج من الشخص المصاب علشان العدوى تنتقل لإنسان سليم. تاني، الفيروس لا ينتقل عن طريق الاستنشاق. الحاجة التانية الكويسة انه الشخص المصاب ما بيبدأش في نقل العدوى الا لما بتظهر عليه الاعراض. يعني لو احنا تعرفنا على الشخص المصاب وعزلناه بطريقة سليمة عن المجتمع والناس السليمة، ده بيساعد بشكل كبير على الحد من انتشار العدوى. طيب امال ايه هو بقى مصدر الخطورة على وجه التحديد؟ الخطورة تتلخص في انه المرض فيه ازدياد مستمر، والبلاد اللي موجود فيها العدوى حاليا بتتصل بدول كتيرة في العالم ومنها دول في الشرق الاوسط برحلات دولية بشكل يومي. فمصدر الخطورة هو إن شخص مريض يطلع على الطيارة وينزل في الناحية التانية في عاصمة من عواصم الشرق الأوسط. فرصة إن إنسان مريض بتظهر عليه أعراض الإيبولا إنه يطلع يركب طيارة وينزل في بلد تانية ضعيفة جدا. أمال إيه هو السيناريو المحتمل؟ فيروس الإيبولا بيتميز بفترة حضانة طويلة بتتراوح ما بين يومين ل3 أسابيع. خلال الفترة دي كلها الإنسان ما بتظهرش عليه أي أعراض للمرض، وبالتالي ممكن شخص من غير ما يعرف إن هو مريض يطلع يركب الطيارة وينزل في الناحية التانية، ينزل في أي عاصمة من عواصم الشرق الأوسط. يعني باختصار تعالوا نقول إنه فرصة انتقال المرض من الدول المصابة في غرب إفريقيا إلى عواصم الشرق الأوسط ضعيفة لكنها مش صفر. طيب هل في حاجة نقدر نعملها علشان نقلل من فرصة انتقال العدوى من الدول المصابة إلى أي دول أخرى؟ الحقيقة في بعض الدول بتتخذ إجراءات عنيفة جدا، منها على سبيل المثال أن في بعض شركات الطيران بتوقف كل رحلات الطيران للدول المصابة. وعلى الرغم من أن منظمة الصحة العالمية أعلنت في شهر أغسطس فيروس الإيبولا طريقة صحية تمثل خطر للعالم كله، إلا أنها لم توصي بوقف رحلات الطيران، لأن ده بيشكل لهم صعوبة كبيرة جدا في نقل الإمدادات والأطباء اللي المفروض إن هم رايحين يكافحوا الوباء في البلاد المصابة. طيب أمال منظمة الصحة العالمية بتنصح الدول اللي ما فيهاش إصابة إنها تعمل إيه؟ بتنصحهم إن هم يفحصوا كل الناس المسافرين اللي بيوصلوا للبلاد دي من الدول اللي فيها الإصابة. الاستعداد للمشكلة قبل حدوثها هو أفضل وسيلة للدفاع في الوقت الحالي. الذعر مش هيجيب نتيجة، التهويل من المشكلة أو التهويل منها برضو مش هيبقى في مصلحة أي حد. طيب هنستعد إزاي لمواجهة خطر الإيبولا؟ أول خطوة هي إن احنا نرفع الوعي العام للناس عن المرض وطرق انتقاله وطرق التعامل معه. الحاجة التانية، أكتر ناس معرضين للإصابة بالمرض هم الأطباء وكل من يعمل بنظام الرعاية الصحية. فالناس دي لازم يتم تدريبها بشكل جيد جدا على التعامل مع المرضى. على سبيل المثال، أي طبيب بيتعامل مع مريض بالإيبولا لازم بيلبس بدلة واقية بتمنع اي احتكاك بينه وبين الشخص المصاب. الخطوة الثالثة ان احنا نكون مصحصحين جدا لكل الناس اللي بتوصل في المطارات من الدول المصابة. يعني ابسط حاجة ان احنا ممكن نستخدم حاجة اسمها ليزر ثرمومتر، حاجة كده عاملة زي المسدس كده، بنقدر من خلالها نعرف درجة حرارة الناس من غير ما نلمسهم. اي حالة فيها اشتباه بالإيبولا، أي حد عنده درجة حرارة مرتفعة وعنده أي أعراض غير مفهومة، لازم يتم التعامل معاه على إنه حالة اشتباه في الإيبولا، ويتم نقله مباشرة من المطار إلى المستشفى المستعدة لاستقبال الحالات اللي من النوع ده.